الاقتناع بالدرجة الاولى عقلك، خلي قلبك البوم، انا ما عندي ما ندير بقلبك. الزواج كيبغي عقل مقتنع، حيت العقل ملي كيقتنع كيخليك الجسم وكيخلي الروح وكيخلي الطاقة الخارجية خدامه على انك توصلي لهذاك الهدف او تكملي معاه. ملي كتقتنعي على انك ما غتجيبيش الباك، صافي طموحك واهدافك وحياتك وذاتك على انك تجيبي الباك. عافيك فكرة، فهمتي؟ من كيكون عقلك مقتنع بك على انك انت غادي تمشي لهذيك البلاصة، كتمشي لهذيك البلاصة. راه لما كانش العقل مقتنع بالشخص اللي قدامه، راه من سابع المستحيل الاستمرار. ملي كنوصلوا للاقتناع، اش كنمشيو نقلبوا؟ كنقلبوا على الاخلاق، حيت الانسان اللي حيت الاخلاق ماشي شي حاجة اللي ساهله تكون في البشر. الاخلاق روح نعمه ربانية كينزلها في العبد ديالو، ما كيقدش يضرك، ما كيقدش يدير شحال من حاجة. عادة نقلبوا على الخوا الخاوي، التفاهات. عادة باش هاد جوج امور راه ما يمكنش انت غتجي عندي غتهضري معايا على شي حوايج وكتقولي لي غنتزوج، ماشي تقولي لي حقا كمال ما بغيتش يشري لي جلابه واش نصبر. راك ما عارفه والو، راك انت غادا في واحد الطريق راه لا علاقة، راه ما يمكنش، راه ما يمكنش. وحده كتبت لي الاخلاق وحده الفلوس. شوفي نقول لك واحد القضية، ملي كتكوني مقتنعة وكتكون عندك الاخلاق كتخدم على شي حاجة انت باغيها، راه ما يمكنش واحد مقتنع بك ومربي غيسمح فيك، راه ما كايناش. وكذلك العيالات، راه ما كايناش شي وحده مربيه ومقتنعه براجلها غتسمح فيه، والله واخا يعزموها واخا يقولوا لها اللي تقال، مقتنعة به 100%. يعني اختي هاد الصبر، هاد الكلمة ديال الصبر ندخلوها في شي حوايج عندها قيمة. انا اخويا كمال ما سافرتش وما مشيتش لبست وجعت شوية باش ندير السكن، غنقول لك صبري معاه. غنقول يا خويا كمال انا صابره مع هاد الراجل باش نقري الوليدات، غنقول لك مفهوم الصبر عندك صحيح. تجي تقولي لي انا ما شراش لي جلابه واش نصبر، انت راك معوقه في دماغك، انت راك عندك خلل، انت راه كاين مشكل في هاد المفردات فين كتخدموهم، راه كاين مشكل، راه خاصك تعرفي ايمتى وكيفاش. راه ماشي فمك وقول فمك وقول حق انا صابره معاه حيتاش ما شراش ليا جلابه. سيري طيبي، سيري عجني ولا سيري ديري شي حاجة، سيري اختي الله يرحم لك الوالدين. هضره خاوية، شد الهضرة خاوية، هضره خاوية وحده. تصور دابا انت غتدخل مع وحده الحياة الزوجية غا فيها وليدات وفيها سلبيات وايجابيات قد السخط، عندها هذا المفهوم هذا. يلا شو هاد الكارثة هادي، شو تابعك معاه؟ حقا ما بغاش يشري ليا جلابه واش نصبر معاه؟ يلا شو الهضرة كي دايرة، شو انت بمن غتزوج؟ شو لا ما كنقلبوش حنا على القراية دابا، كنقلبوا على الوعي حنا. وحده واعية بالزواج واش غتقول ما شراش ليا جلابه نصبر معاه؟ كارثة هادي والله حتى كارثة. سطي هادي.